السلام عليكم، وحشتوني. يا رب تكونوا بخير. وصفة النهاردة الدلع كله لعشاق الاندومي والجمبري. هتعمليها كل يوم، سهلة وسريعة وطعمها حكاية. كمان طريقتها جديدة قوي، عجبتني جدا ومتأكدة انها هتعجبكم لو جربتوها. تابعوا الفيديو للآخر. قبل ما نبدأ الفيديو، لو أول مرة تشوفي قناتي، أنا لمياء وفيه. أتمنى تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلكوا كل فيديوهاتي. ممكن في الوصفة دي تستبدلي الجمبري بالفراخ أو الهوت دوج أو السوسيس أو أي حاجة متاحة عندك. أول حاجة مية مغلية، وهننزل فيها بالاندومي بتاعتنا تتسلق 3 دقايق بس. على ما تتسلق هنحضر الصوص بتاعنا الخرافي. في طاسة على نار هادية هننزل بقطعة زبدة، معلقة كبيرة يعني. هننزل عليها بتوم متقطع ويتشوح تشويحة بسيطة جدا. هنضيف فلفل أخضر متقطع شرايح ونديله تقليبة بسيطة مع التوم. وهننزل بنص بصلة شرايح برضو ونشوحهم مع بعض. هنضيف عليهم معلقتين صلصة بيتزا. لو مش متاح ممكن صلصة عادية، بس صلصة البيتزا بتديها طعم مختلف. هنضيف نص معلقة سكر ومعلقة صغيرة من الكاري ومعلقتين مية ونقلبهم كويس. الريحة بدأت تطلع تجنن، طبق آخر دلع فعلا. هنضيف عليهم توابل الاندومي بتاعتنا ونقلب كويس. ننزل بالجمبري بتاعنا ونقلبه ونسيبه 10 دقايق، بيكون استوى خلاص. الجمبري مش بياخد وقت في السوى. الوصفة سهلة وسريعة وشكلها حكاية، هتستمتعوا بيها. هننزل عليها بالاندومي بعد ما نصفيها ونقلبها كويس. ريحة الجمبري مع الصلصة مع التوابل بتاعة الاندومي تحفة. اتمنى تجربوها، فعلا هتعجبكم قوي. كده الوصفة هتكون خلصت. ممكن تضيفيلها شوية موتزاريلا وتدخليها الفرن. انا هكتفي بيها كده، طعمها حكاية. لو عجبتكم الوصفة اتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل فيديوهاتي. هشوفكم الفيديو الجاي. باي باي، هتوحشوني.